تعال نشوف الافوكادو بايش محشي. بدنا نشوف هاي حبة الافوكادو، بدنا نقسمها ونشوف بايش محشية. جيبوا افوكادو مستوية، تطلع عنا محشية. يا عيني افوكادو محشية ببيض. فينها؟ هاي شوفوا لي اياهن ما احلاهن. السلام عليكم متابعيني، صلوا على النبي. اليوم بدنا نعمل فطور سريع زاكي. نجيب غلاي ونجيب بيضة ثنتين، قديش بدكم. بنحط ونحط على غاز نغليهن. نجيب حبات افوكادو نغسلهن. ونستنى البيض. نجيب السكينة بنفتح الافوكادو هيك النص، نعملها نطلعها ننكي البذر شوي شوي، ماشيها تغير الشكل. هون بدنا اياها تضلها محلها مبينة. نرد نسدها. هيك البيضة عنا استوت، بنكشرها نغسلها. بنجيب الافوكادو ناخذ شوي هيك بالمعلقة اذا البيضة تبقى كبيرة، وبنجيب البيضة بنحطها هيك وبنسكر عليها. شفتوا؟ هاي عنا صارت محشية. طيب هسه شو نسوي؟ يا هيك بناكله. بنجيب فردة بنحط عليها هيك مع كوباية الشاي السحرية زاكي، او انه شوفوا شو بنعمل. يا انه هيك بنجيب عليها رشة ملح، رشة فلفل، او قديش رشينا، وبنعملهن هيك نفغصهن مع بعض. جدا طيبة ومفيدة. اللي بيحبوش البيض لحاله هيك مع الافوكادو، هاي عنده مع كثير من الزيت. وصحتين وعافية مع كوباية شاي اشي طعيم. جربوها قولولي رايكم. زاكي.